لا، نحن تقريبا من 2019 بلشت مشروعي. أنا بدأت بمشروعي اللي هو الفواكه المجففة وصناعة الحلويات. بعد ما قدمت الاستقالة وصار عندي وقت فراغ كتير، فحبيت أستثمر ما تبقى من هذا الوقت اللي عم بعيشه يوميا بمشروعي الصغير اللي هو الفواكه المجففة. طبعا اللي دعمني هن الأهل والأصدقاء اللي هن دعموني وشجعوني إنه أبلش بهذا المشروع. الهدف إنه أول شيء أعبي وقت الفراغ. الهدف الثاني كان لأساعد أسرتي وأدعمها ماديا نتيجة الظروف الصعبة، وأنا بالأصل عندي شغف لصناعة الحلويات. طبعا نحن في عنا صعوبات كثيرة بأي مشروع تقومي فيه يكون فيه صعوبات. نحن صعوباتنا اللي عم نواجهها هي مثلا ما عندي مكان أو ما عندي محل لا أقدر أكبر هذا المشروع، بالإضافة للصعوبات الموجودة مثلا الكهرباء لازم يكون موجود دائما عندي حتى أقدر أكمل المشروع. هلا بالنسبة لصناعة الحلويات أكيد في قوالب، حتى إذا ما توفر القالب ممكن أنا أعمله عن طريق الرسم بالإيد، ممكن أطالع القطعة حسب الموديل اللي هن يريدوه. طبعا أي مشروع لازم يكون له دعاية حتى الناس تتعرف وتشوف إيش العالم أو إيش عم بقدم، حتى هن كمان يصير عندهم رغبة بأنه يطلبوا. طبعا في عندي صفحة على الفيس من خلالها يتواصلوا معي وأنا ألبي لهم كل طلبياتهم بمناسبات الأفراح. طبعا في إقبال، لو ما كان في إقبال ما كنا نستمر بالمشروع ونطوره لهالمرحلة اللي وصلنا لها هلا. الحمد لله في إقبال كتير، العالم حبت الشغل، حبت طريقة التقديم وطريقة التزيين كتير. إن شاء الله نكبر المشروع، يصير عندنا محل نعرض فيه كل الأعمال اللي عم نقوم فيها حتى العالم تشوف أكتر وتتعرف على طبيعة الشغل عنا. طبعا هذا المشروع هو كان حلم بالنسبة إلي، فلتحقيق هذا الحلم طبعا ما كان شيء بالهين، واجهنا صعوبات كثيرة، واجهنا تحديات. طبعا الشغل هذا طلب منا مجهود كثير، طلب منا سهر، طلب منا يعني سنوات كثيرة لو وصلنا لهاي المرحلة من اللي وصلنا لها هلا. والحمد لله بدعمكم ومحبتكم إلنا تنحاول نطور المشروع ونكبره. طبعا أنا أشجع كل مرة يكون عندها قدرة على العمل على الإنتاج، فلازم تحاول بكل الطرق مهما كان يكون في عنا تحديات وإيش قد واجهتنا صعوبات، لازم هاي الصعوبات ما توقف، لا توقف بوجهنا حتى نحقق الهدف اللي نحن نريده. بالعكس أشجعن. طبعا أي عمل نقوم فيه لازم يكون فيه على الأقل دعم، سواء كان مادي أو معنوي، حتى نكمل الشيء اللي نحن نريد نحققه، بس ما لازم يوقفوا على تحقيق هذا الحلم اللي هن يريدوه.